السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو ديال كيزا. كل ماده ديال لا كونطابيليتي جينيرال بالنسبه لي ستوديون ديال دوزيام انا بكالوريا سيونس ايكونومي او بيان جيستيون كونطابل. اليوم نطلقوا لا بارتي نيميرو 1 واللي هي لانفونتير، ونخدموا ليكزارسيس نيميرو 2 من اخر بارتي اللي هي لا ريغولاريزاسيون دي شارج برودوي. نبداو ليكزارسيس ديالنا au 31/12/2019. On constate que la première opération, la facture numéro V014 a été adressée au client Medine alors que les marchandises ne sont pas encore livrées. Le montant 75,500 dirhams hors taxe. Alors, اول حاجه غادي خصني نعرف واش انا خدام على ان برودوي ولا اون شارج. انا خدام على واحد البرودوي، باش عرفتها قالوا لي ا ايتي ادريسي او كليون، يعني صيفطنا الفاكتور. دونك لا بيس جوستيفيكاتيف تصيفطات ليه، ولكن المارشانديز مازال ما تصيفطاتش. علاش خدام؟ واش برودوي ا ريسيفوار ولا برودوي كونستاتي دافونس؟ هذا برودوي كونستاتي دافونس، حيتاش لا فاكتور وصلاتو ولكن المارشانديز اللي مازال ما وصلاتوش. دونك شنو غادي خصني ندير؟ ليكريتور كونطابل كالتالي: اون ديبيت الفونت ديالنا دو مارشانديز اي اون كريديت لو كونت برودوي كونستاتي دافونس كوم لي بيلي ريغولاريزاسيون دي برودوي. بالنسبه للمونطون هو هاد 75,500 اللي عطاونا، دونك غادي نانوليوها، نكتبوها في الديبي 75,500 وغادي نكتبوها في الكريدي. Nous l'opération numéro 2, les consommations d'électricité et d'eau de décembre ne sont pas encore réglées. Le montant respectif 3000 dirhams et 2100 dirhams, TVA 14%. اول حاجه غادي خصني نعرف واش انا خدام على اون شارج ولا ان برودوي. انا خدام على واحد لا شارج، باش عرفتها قالوا لي لي كونسوماسيون ديليكتريسيتي دو، يعني استهلكنا الضوء والماء. دابا اين شارج، واش شارج ا بايي ولا شارج كونستاتي دافونس؟ قالوا لي نو سون با انكور ريغلي، يعني باقي ما وصلتناش لا بيس جوستيفيكاتيف باش نخلصوهم. دونك هما شارج ديال هذا العام، ولكن لا بيس جوستيفيكاتيف ما توصلني حتى العام الجاي. دونك هما عباره على شارج ا بايي، يعني شارج خاصنا نخلصوها. ليكريتور كونطابل كيفاش تكون؟ on débite le compte de l'achat non stocké de matières et fournitures, état autre compte débiteur et on crédite fournisseur facture non parvenue comme les bélés régularisation des charges. دابا بالنسبه للمونطون عطاونا 3000 وعطاونا 2100، دونك شنو غندير؟ 3000 درهم نزيد عليها ديك 2100 درهم اللي عطاوني، شحال غادي تساوي لينا؟ 5100 درهم. هذا هو المونطون اور تاكس جلوبال ديالي، دونك هو اللي غادي نحط قدام لاشا، يعني غادي ندير 5100 درهم. دابا بالنسبه للتي في غادي خصني نحسبها، دونك غادي ندير 5100 درهم نضربها في لو طو دو تي في اللي هو 14%، دونك نضربها في 14% غادي تساوي لينا واحد المونطون ديال 14 درهم. نحطوه قدام التي في. بالنسبه للفورنيسور فاكتور نون بارفوني غادي خصني نجمع 5100 زائد 714، غادي تعطينا المونطون ديال 5814 درهم. دوزو لوبيراسيون نيميرو 3، قالوا لينا اون فاكتور ريلاتيف ا زي كونت 4700 dirhams hors taxe de marchandises réception le 21/12/2019 n'est pas encore parvenu. taux de TVA هو 20%. اول حاجه واش خدام على برودوي ولا شارج؟ انا خدام على اون شارج، باش عرفتها قالوا لي ريسبسيون، يعني وصلاتني. امتى وصلاتني؟ لو 21/12/2019، دونك وصلاتني السلعه، ولكن المشكل لا فاكتور ني با انكور بارفوني، يعني المشكل كاين في لا فاكتور لا بيس جوستيفيكاتيف. اون شارج هذه غادي تكون شارج ا بايي، يعني خاصني نخلصها حيتاش لا بيس جوستيفيكاتيف مازال ما عندي. دونك ليكريتور تكون على هذا الشكل: on débite le compte achat de marchandises, état autre compte débiteur et on crédite fournisseur facture non parvenue comme les bélés régularisation des charges. عامة مني تشوف ني با انكور بارفوني عرفهم كيدويو على سوا شارج ا بايي سوا برودوي ا ريسيفوار. مني يقولوا لك ني با انكور بارفوني ولا ني با انكور ايطابلي، وحده من هاد الجوج. بالنسبه للمونطون هما عطاونا المونطون اور تاكس اللي هو 54,700. غادي خصني دابا نحسب المونطون ديال التي في تساوي لنا المونطون ديال 10,940، نحطوه قدام ليطا اوتر كونت ديبيتور. دابا بالنسبه للفاكتور دونك خاصني ندير تي تي سي اللي هو غادي يكون 65,640. L'opération numéro 4, la prime d'assurance annuelle de matériel de transport a été réglée le 1/10/2019 pour montant de 27,500. دونك هنا خلصنا واحد البريم داسيرونس ديال الماتيريال ترونسبور في شهر 10 2019، ولكن هي انويال، دونك غادي تبدا لينا من شهر 10 وما تسالينا حتى لشهر 9 ديال 2020. الوغ هنا عندنا واحد الشارج
كونستاتي دافونس اللي هي اللي خلصناه هنايا، يعني حنا خلصنا مده ديال عام ولكن 9 شهور ما نكونسوميوها حتى 2020. دونك شنو خصنا نديروا ليها؟ نانوليوها. L'écriture comptable, on débite le compte charge constatée d'avance et on crédite le compte prime d'assurance comme les bélets, régularisation des charges. بالنسبه للمونطو هما عطاونا التوتال هو 27500 درهم. الوغ شحال نضربوه 9 شهور اللي باقيين حنا ونقسموه على 12 شهر حيت قالوا لينا انويال يعطينا المونطون ديال 20625. دونك نديروه في الديبي ونديروه في الكريدي. ندوزو لوبيراسيون نيميرو 5. Le loyer d'un magazine payé le 1/12/2019 pour un montant de 64 800 dirhams couvre la période du 1/12/2019 au 31/3/2020. Alors, حنا علاش خدامين اون شارج؟ علاش قالوا لي لو لويي بايي؟ دونك حنا خلصنا لو لويي مزيان، عرفنا لا شارج. واش شارج كونستاتي دافونس ولا شارج ابايي؟ هذه شارج كونستاتي دافونس. علاش؟ حنا خلصناها في شهر 12 ولكن كتشد لينا من شهر 12 دونك كوفر من شهر 12 حتى شهر 3 في 2020. الوغ بحال خلصنا 3 شهور ديال 2020 ولكن باقي ما نكونسوميوهاش. دونك ليكريتور تكون على هذا الشكل. On débite le compte charge constatée d'avance et on crédite location et charges locatives. وبالنسبة للبيلي régularisation des charges. دابا بالنسبة للمونطون هما شحال عاطينا؟ 64800 هي المونطون توتال، يعني ديال 4 شهور كاملة. وحنا شحال بغينا؟ فقط ديال 3 شهور ديال 2020. دونك كنضرب في 3 ونقسم على التوتال دي موا. شنو هو التوتال دي موا؟ من شهر 12 حتى لشهر 3 يعني 4 شهور. غتساوي ليا القيمة ديال 48000 درهم و600. دونك نديروها في الديبي ونديروها في الكريدي وهكذا نكونوا سالينا ليكزارسيس نيميرو 2.